اهلا وسهلا بكم متابعينا ومشاهدينا الكرام من مدينة الحسيمه، قلب الريف المغربي اكيد اللي كنعتزوا به وكنفتخروا به. متابعينا الكرام، كتشوفوا المشهد الرائع من المنطقة ديال كورنيش الصباديه، اكيد اجواء جميله، كورنيش رائع من اعلى مكان. هنا جينا نقلوا لكم الاجواء كيفاش دايرة مع هذه الامطار ديال الخير، قطرات الغيث اللي كتعرفها المدينة ديال الحسيمه وكورنيش بمواصفات جميلة جدا اللي كيخلي هذه المدينة عندها واحد الصبغه ديالها، صبغة رائعة بكل صدق. وكاين عشاق ديال الحسيمه اللي كيجيو يقصدوا يعني هذه المدينة من اجل الاستجمام ومن اجل الاستمتاع بهذه المشاهد الرائعة خاصة في فصل الصيف. شاهدوا معنا الكورنيش ديال صباديه بطبيعة الحال كما كتشاهدوا معنا في هذه الاثناء. وكاين واحد المقهى عائم، شاهدوا معنا، غنحاول نزوم عليه. شاهدوا معنا الامتداد ديال هذا الكورنيش، اكيد مشهد جميل وجميل جدا. اكيد كنصحكم باش تجيو للحسيمه، كاين ما يتشاف الحسيمه. الحسيمه مدينة رائعة وتستحق الزيارة ديال كل المغاربة.